السلام عليكم ورحمة الله. هذه النشيدة عن كارثة مضرة والساعة الكونية وعجز الإنسان. كتب هذا الشعر أحمد سداد المدني كاتامبلي بحره الرم. خير ما في تغنوا راملوا فاعلات فاعلات فاعلون صارت الشمس النهار الباسما بات بدر في الليالي حائما كان جو في النهار لاعبا كان سحب في السماء ناظما إننا نرجو سلام حياتنا كيف نرجو سالمين نائما إننا فقر مياه طازجة مشكلات هالكات قادمة قد أحاطوا مبدعات هالكة انهيار وتعريات قائمة فيضانات المياه نشرا دان ساعة يا أناسي صمما يا إلهي أنت منجينا غدا إننا نحتاج ناج موسما كارثات ظاهرات واسعة استياء القلب ليس هالما أنت تكفن في الحفور مقبلا يا أناسي نحن أمسي مرنما قد سخرت الظالم المستبين تغفل الأقلاب أنت هازما قد أخيرا خاطرا كم تكثر يركض السفاح وتشانا دما يا أناسي أنت تهرب هاربا وبباغ باهتان ظالما هل تناسب مشكلات هالكة يكره العينان نظر مؤلما آتنا الإرزاء علينا ربنا ربنا يا ذا التجلى
مكرما إننا مسكين عن هذا البلاء نحن محتاجون روض ناعما يا رحيمي أنت تمنح راحة نحن نرجو هادئات دائما يا رحيمي أنت تمنح راحة نحن نرجو هادئات دائما. Thank you for watching.